مبروك يا ميناس الفوز العراقي، أنت على الهواء يا ميناس، مبروك. الله يبارك. مبروك للعراق، مبروك. كلنا انجاز، انجاز هذا ما ينوصف، شعور ما ينوصف. للصبح نظل نحتفل ونظل نحتفل لحد ما ناخذ البطولة ان شاء الله. احنا لاعبين قد المسؤولية، احنا العراق، احنا التاريخ، احنا الحضارة. نطفوا الملعب ناخذها من الخصم كلهم ان شاء الله، وان شاء الله ناخذ النهائي. طبعا الان لاعبين منتخبنا الان يحيون الجمهور، مع الجمهور، مع الجمهور العراقي الان. عناق عناق، عاش العراق. روح يا اسد. كل محاولات العراقي انا من الرمادي اليوم. يلا.